لك حمدان. بلي يابا بلي. انا ماخذك المكان، اريدك تثبت لي بيه انه انت ابن ابوك صدق. تدلل يابا، عد عيناك. يمه هذا شنو هذا؟ لا تخاف ولك لا تخاف. شلون ما اخاف؟ اسمع، هذا التيل مال دكتور هيبت وهذا كلبهم، اريدك تروح تذب روحك شجخ عليه. وياكلني هذا يسويني قوزي. ياكلك هو، انا اريده ياكلك، بس غير يكون هو يرضى الكلب. لك شايف لو ياكلك هسه الكلب ناخذ فصل مربع، ها، ولازم هالمرة الدكتور يدفع. ليش يابا؟ لان بنتلة اخوك فلاح ما اخذنا منهم فصل، هسه تصير مع سبق الاصرار والترصد. هذا اسرار يابا، هذا يسويني طشار. افا عليك تخاف؟ ولك اخوك فلاح الصغير هم ما سوى سوايتك، ولك انا من جبتك لليوم ايش مستفاد منك؟ ايش تريد تستفاد؟ اثبت لي انه انت ابني وانا ابوك، ولك جاز ابوك، ولك مو محتاجين الفصل الا اقول لك هيك. شو تسوي بي؟ خاشة بعقلي جكسارة بيضة واريد اخذها، شبيك؟ وعندي المشتمل يبكي له على بياض وهم اريد اكمله. وانا وين اروح؟ هسه انت سهلة، الكندي موجود اعود. ما اقدر يا ابوي ما اقدر. يعني ما تروح؟ اجوع الا تروح. ولك خلي هو يعضك وانت تعض الكلب. ها دكتور هيبت هم قول ماكو فصل، هذا ابن الكبير انعض بباب بيتك.